السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الدكتور الصيدلي توفيق. اليوم إن شاء الله بغيت نحكي على علاج الإسهال وعلاج السعال عند الأطفال أو عند الكبار. لازم نفهم حاجة، السعال عندما يكون مع إفرازات، يعني السعال نخامي أو لاتو غراس. وكذلك الإسهال لما يكون إسهال يعني لا يسبب أي أضرار جسيمة، لا يسبب حروق وليس فيه دم. في هذه الزوج حالات، هذه تعتبر نوع من أنواع الدفاعية لجسم الإنسان، بحيث أنه يقوم بإخراج الميكروب أو إخراج الفيروس إلى الخارج من الجسم، يعني يقوم بدفعه إلى الخارج سواء عن طريق الإسهال أثناء التسمم بفطريات أو ميكروبات، وكذلك أثناء الإصابة بفيروسات تنفسية يقوم الجسم بإخراجها عن طريق السعال مع البلغم، يعني يقوم بإخراجها في كتل وقطرات. دايما ما لازمش نوقف السعال أو نوقف الإسهال في الأسبوع الأول. وعلاش؟ لأنه بهذه الطريقة أرانا أن يعني نمنع الجسم تاعنا من التخلص من هذه الميكروبات. بالعكس، لازم نشرب الماء بكميات كافية باش الجسم يقدر يخرج أكبر كمية من هذا الميكروب. بعد أسبوع يمكن الخضوع للفحص الطبي باش تاخذوا العلاج المناسب. واش نقدروا نديروا في الأسبوع الأول؟ نقدروا نتخذوا مجموعة من الإجراءات اللي تساعدنا في تقليل أضرار السعال أو الإسهال. نبدأ أولا فيما يخص السعال. واش لازم نديروا لما تصاب بسعال بلغومي أو سعال مع إفرازات؟ يعني السعال الجاف يحتاج لتشخيص طبي، أما السعال مع البلغم في الأسبوع الأول نفضل أنك دايما تأسي تكون المنطقة التنفسية العليا رطبة، يعني تشمخ نفك بزاف، تستنشق الماء، وكذلك تمضمض بالماء بزاف يعني كل وقت. تقوم بالتنظيف بمناديل للاستعمال مرة واحدة فقط وتستعملها يعني وترمي هذه المناديل. كذلك تشرب الماء بكميات كافية، وكذلك يمكنك الاستعانة بأدوية تساعد على إذابة البلغم وزيادة الإفرازات البلغمية. وعلاش؟ باش تخرج أكبر كمية من الفيروس الموجود في الجهاز التنفسي أو البكتيريا. بالنسبة الأدوية مضادة السعال، ممنوع منعا باتا أخذ هذه الأدوية إذا كان السعال مع البلغم. يمكن أيضا عند اقتناء دواء يساعدك على السعال أو إخراج البلغم، هناك مذيبات، هناك محفزات للسعال، لزيكسباكتورون، لفلويديفيون. يعني لما تروح الصيدلي تشرح له الحالة تاعك وهو يعطيك المشروب المناسب. ننتقل كذلك نصيحة أخرى، وهي تطهير المنطقة التنفسية عن طريق الباستيل، الأقراص التي تمتص، مثلا زيكيف أو برونكونات أو ستريبسيل. وكذلك مشروب مثل مشروب بروسبا، فهو يعني مشروب بروسبا أو ما يشابهه، يعني المشروبات التي تحتوي على الياغ أو اللبلاب، تساعد على تنظيف المجاري التنفسية. ننتقل في الموضوع الذي يخص الإسهال. واش نديرو؟ ما هي الإجراءات التي نتخذها أثناء الإسهال؟ شرب الماء بكميات كافية. لازم نتجنب شرب القهوة والشاي والمواد المنبهة. لازم نتجنب تناول الشوكولاتة أثناء الإسهال، فهي ما توقفش الإسهال ولكن بالعكس. كذلك لازم نتناولوا الأغذية اللي تزيد من السمك الغائط وتقلل من الإسهال، اللي هي الألياف الغير مذابة، يعني الألياف التي تمتص الغذاء. أيضا يمكن اقتناء الأملاح من الصيدلية. الأملاح يتم إذابتها في الماء وشربها، لأنها تساعد على الحفاظ على ضغط الدم، وكذلك استرجاع الماء. ممكن يعني بعض الناس يقول لك لا، لازم يروح للطبيب ومنه التسمم ولازم له دواء ضد الميكروب وغير ذلك. أنا لا أتحدث عن التشخيص والعلاج، ولكن أتحدث عن إيقاف الإسهال وإيقاف السعال في الأسبوع الأول. هذا لاحظته كثيرا، أغلب الأشخاص يحاولون علاجه مباشرة، مع أن السعال في بعض الحالات قد يصل حتى لشهر ولا يسبب أي مشكل صحي. بالعكس، هو يساعد الجسم على التخلص من البلغم.
بالنسبة للأطفال الصغار، السعال مفيد للأطفال الصغار. كيف ذلك؟ عندما يسعل الطفل تحدث تقلصات على مستوى عضلة الحجاب الحاجز، وتتوسع الرئتين وتضغط على القلب، وكل هذا يساعد في ضخ الدم إلى كل أطراف الجسم. يعني السعال يساعد الطفل، العطس يساعد الطفل، الرضيع أتحدث عن الرضيع، لما يكون السعال 4 مرات 5 مرات حتى 10 مرات في اليوم، هذا لا يضر الطفل ولا يحتاج لأي علاج، ولكن أغلب الناس يدوا الرضيع للعلاج لمجرد أنه يسعل مرة أو مرتين. السعال وقتاش نخاف منه؟ لما تكون معه أعراض أخرى، مثلا تكون الحمى، يكون قطرات من الدم، يكون ضيق في التنفس، يكون اختناق، يكون تقيؤ للحليب بسبب الاختناق طبعا، وكذلك انسداد الأنف والمجاري التنفسية. الإسهال كذلك وقتاش يحتاج إلى تشخيص وعلاج في أقرب الأوقات، لما يكون فيه دم أو يكون معه إجهاد وتعب كامل، يعني الشخص لا يستطيع حتى الوقوف على قدمه. أتمنى أنني أفدتكم من خلال هذه النصيحة. أحاول أن أقدم النصيحة بشرح بسيط باش يفهموني كامل الناس، وكذلك نحاول نتوشي المعلومة اللي تحتاجوها أنتم، خاصة وأنه نحن مقبلون على فصل الصيف، فصل التسممات، فصل الإسهال. لماذا؟ لأنه الأغذية اللي نتناولها في هذا الفصل أغلبها تسبب التسمم. كذلك الإفراط في استعمال المواد الموجودة في الثلاجة، بحكم أنه هناك الكثير من الميكروبات الموجودة في الثلاجة. ننصحكم ابتداء من هذا الوقت تبدأوا في تنظيف الثلاجات، استبدال العلب اللي جوطاب، يعني كاين ناس بزاف يستعملوا علب جوطاب اللي هما كما نقولوا احنا العلب ذات الاستعمال الواحد، يستعملوها بشكل متكرر ولمدة طويلة، يوضعوا فيها يحفظوا فيها الغذاء تاعهم، هذا يضر بصحتكم. أيضا اقتناء الأكياس لتغطية الأطعمة لحفظها. كاين بعض الأطعمة لا تحفظ لأكثر من 24 ساعة، نتمنى أنكم ما تحفظوهاش في الثلاجة، لأنها تسبب وجود بكتيريا مثل بكتيريا السالمونيلا. كذلك البيض لا يتم حفظه في الثلاجة، هذه ممكن ما تعرفوهاش، البيض يتم وضعه في يعني حرارة الغرفة. نتمنى أنني أفدتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة، ما تنسوش تشاركوا الفيديو باش تستفادوا الناس جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.